بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطاء. من أعظم مقاصد الصيام تعويد النفس على الصلاة وكثرة العبادة. وقد كان نبينا صلى الله عليه وآله وسلم طوال سنته يحرص على صلاة الليل، فإذا جاء في رمضان اجتهد صلوات ربي وسلامه عليه أكثر مما يجتهد في غيرها. بل إنه صلى الله عليه وآله وسلم صلى في أوائل رمضان 3 أو 4 ليالي، وكان أصحابه يرونه وهو يصلي فيصلون وهم في المسجد وهو في بيت عليه الصلاة والسلام، لأن بيته كان ملاصقا للمسجد وبينهما جدار، فكانوا يسمعون صوته، ربما رأوا طرف مثلا رأسه عليه الصلاة والسلام، فكانوا يصفون وراء حتى لم يخرج إليهم صلى الله عليه وسلم بعدها، وخشي أن تفرض عليهم. الصحابة صلوا بعد ذلك في عهد عمر رضي الله تعالى عنه، وكان القارئ يقرأ بالمئين من الآيات، وكان يقرأ سورة البقرة في 8 ركعات وهم يصلون 23 ركعة، حتى لو قرأ بها في 12 ركعة رأى الناس أنه خفف عليهم. يقول خالد بن دريك: كان لنا إمام في البصرة يختم بنا القرآن في كل 3 ليال مرة. يقول: فمرض إمامنا وأمنا رجل آخر فختم بنا القرآن في كل 4 ليال مرة، فرأى الناس أنه خفف عليهم. فالمقصود أن الإنسان يحرص في هذا الشهر. وسيد رسول الله عليه الصلاة والسلام يقول: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أسأل الله تعالى أن يشملني وإياكم برحمته، وأن يجعلنا نتصبر على الصلاة مع الإمام حتى ينصرف، فإن من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. الله يتقبل مني ومنكم، وهنيئا لنا الصيام.